هاك ال double. يلا ابوي، مشي العالم. يلا ابوي، يلا مشي حبيبي. عادية اخويا. حبيبي قمر علي، افتح الساعة بال5:30، انا جاهز بال5:30، يعني الطاوة جاهزة. هاي double وهاي ثلاث بيضات ب 3000، وهاي ال double ب 2000. يلا ابويا. هاي ثلاث بيضات ب 3000 دينار. بيض عراقي، لحم عراقي درجة.